يا ربي يا ربي لما تخفف منازل يا ربي. الحمد لله للبدويه خرجت سالمه غالمه، ليه الحمد والشكر. اللهم لك الحمد يا خوتي، ودعواتكم يا خوتي مع البدوية وقفت معاها. اللهم لك الحمد يا ربي، ليه الحمد والشكر. البدوية خرجت، اللهم لك الحمد، خرجت سالمه غالمه، خرجت كفالة، ماشي مشكل. تجي في الفلوس وما تجيش فيها، تجي يا خوتي في الفلوس وما تجيش فيها. هي مرا مريضه وما تستحملش الحبس. والله ياخذ الحق في الناس اللي باغيين يغرقوها بدون سبب، بدون سبب، اللي باغيين يغرقوها بدون سبب. والتحياتي كبيرة للقضاء المغربي النزيه، تحياتي للقضاء المغربي النزيه اللي كياخذ بعين المرأة، بعين الاعتبار المرأة كبيرة ومريضة. تحياتي للقضاء المغربي. اخوتي حمد سيدي ربي منين عيطت لها اخوتي وجاوباتني، منين عيطت لها يا العزاز عليا وجاوباتني، حسيت بواحد الفرحة لا توصف. الحمد لله والشكر لله. وانتم شفتوا اخوتي بناتها كي كيبكيو عليها مساكن، الرجاء كتبكي عليها بالبكاء، لا حول ولا قوة الا بالله. واش كاين شي واحد مغربي اللي يبغي ميمتو تمشي للحبس بحال هكا؟ وشوف اخوتي، وهاد السيد هذا اللي داعيها راه ما عندها به حتى شي علاقة، ما كتجبدو، ما كتهضر فيه، ما عندها به حتى شي علاقة. وزائدون هي منها القضاء، الا دات شي حاجة القضاء هو اللي غيتكلف بها، ماشي حنا اللي كنعرموا عليها الشكايات باش نغرقوا لها السفينة. الله ياخذ الحق، الله ياخذ الحق. وقال لك اللي حفر شي حفره ما يغرقهاش راه غيطيح فيها. حسبي الله ونعم الوكيل. اقسم بالله اخوتي منين سمعتها الا بقيت كندير بحال الهبيل. وانا عاد جيت من الخدمة وهضرت معاها وقالت لي اجي عندي، قلت لها نعيمه راني عيانه وعاد جيتها غدا ان شاء الله ولا بعد غدا ودابا نجي عندك ان شاء الله نشوفك. الحمد لله، الحمد لله اللي خرجي سالمه، الحمد لله. تجي في الكفاله جمافو، تجي في الفلوس تمشي فلوس وتجي فلوس، فاش ما تبعد هي من الصحة، تبعد من الصحة وتجي فين بغاتي نعلبوها حياة. والبدويه هادشي كله اللي كدوز خصو يكون درس، درس ليها ودرس لينا كلنا، ماشي ليها هي، درس لينا كلنا. تعرفي شنو كديري وتعرفي مع من تعاشري وتعرفي شنو كتخرجي في فمك، ونتعلموا كلنا خوتي. لان دابا هادشي راه اليوتيوب تزير وسميتو، وعباد الله ولاو حاطين كيحاضينك هي تغلطي، حاضينك هي تغلطي، يهزوا المقاطع ويسارجيو عليك الشكايات. والبدويه الحمد لله. اما البنات الصغار مساكن رانيا ونجاة يحسن عونهم، هذه البنت كبيرة، البنات مجوجين وشبعوا بكا. اما البنيتات مساكن اللي في الدار يحسن عونهم يا خوتي العزاز، يعلم الله كي كانت حالتهم. قال لك في الصباح ودعاتهم وخرجت مسكينه كانها ما غتوليش كاع. يا ربي لهليش في فيها شي عدو. اللهم تعالى يهديها اولا، يهديها للصراط المستقيم، وتخدم على القناة ديالها بمحتوى زوين اللي يبغيوها المغاربة داخل الوطن وخارج الوطن. وديك الناس اللي كيجعروها باش تخرج ترد عليهم ما تردش عليهم، ما تسمع لهمش كاع وما تصنتش كاع عليهم، باش ما معايا مريضه بالاعصاب باش ما تزيدش تجعر. ان راكم عارفين اخوتي الا خرجتي لهاد المواقع وهاد المواقع وهاد المواقع ولقيتيهم كياكلوا في لحمك، راه الانسان كيتعصب، راه اي واحد يجرب من نفسه كيتعصب وضروري غادي يخرج يرد. ومني كتخرج ترد انسان راكم عارفين تيخرج يرد بالجهالة، ماشي كيرد بالواعي ومثقف. راه هي امراة على قد حالها، بدويه على قد حالها، كما جات فمها كتزحها، وهذا هو اللي مخليها اللور اللور، هو. الهضرة عندها كما جاتها فما كتطلقها. لا، الانسان خصو يوزن كلامه، يوزن كلامه عاد يطلقو. ولكن هذا درس، الله يهديها ويهديها للطريق للصراط المستقيم، وتبعد عليها من هاد معاطيه. ما تصرتش على البشر، البشر تعطيه النخاله، البشر ما تحاشهلوش، البشري ما تعربان ما ديهاش فيه، يقول اللي بغى. وإلا خرج شي حد يضرب فيها، تحياتي للقضاء، ما كاين المخزن، ما كاينش السيبه. كما دعوها هما دابا وغرقوها شكايات، حتى هي اللي خرجوا تعدى عليها في المواقع التواصل في السوشيال ميديا، تخرج لي هي اقرب commissariat ليها تمشي déclarer به، ما تعاطيه، ما تعاير معاه، ما حتى حاجة. ثقة ثقة اخوتي مزيان، والحمد لله والشكر لله اللي خرجت البنية انا اخوتي اللي قطعوني في القلب ديالي، في قلبي من الداخل، ماشي البنات اللي مجوجات مريم ورجاء، تحياتي ليهم، هذيك مجوجات وكبارات. البنيتات اللي في الدار اخوتي، اللي في الدار رانيا ونجاة، قصيرات يا العزاز الغاليين، قصيرات وصغارين، وكي غيكونوا بلا ام، اللي يخلي شي واحد بلا ميمتو، ميمتو كتراقبهم. كنعرفين الام المغربية في الدار شنو كدير، شنو هو الدور ديالها. الاب واخا الاب داخل خارج، الام هي كلشي يا العزاز الغاليين. واش كلامي على حق ولا لا؟ رانيا مسكينه صغيرة، ساعة ساعة تجي عند امها، اعطيني امي باش نشري، اعطيني امي هادي، وهما يخرجوا ويدخلوا امهم في الحبس، راه ما جاي حشومه كاع. حسبي الله ونعم الوكيل. هاد المراة واخا تكون يهودية جاية من بلاد اليهود، كنرحنوا عليها وبعدوا منها، وتا هي تبعد منهم، تا هي ما تجاوب حتى شي واحد، واللي قال لها شي حاجة راه المخزن كاين، مخزن با وباك وباي الجامع. هادشي اللي تنعرف انا خوتي. لا حول، غير نهار قيالين فين يقيلوا اليهود والنصارى. انا البارح والبارح دايرة ال live وما تيقولوا لي الله يعطيك الحبس انت وياها، نهار الاربعاء كيقولوا لي ان شاء الله الحبس ليك وليها. يلا بنادم حاقد، ولكن ربي الحبيب كبير. حتى انا قلتها لهم، قلت لهم ربي كبير، الا كان كتب لي ربي الحبيب الحبس راه ضروري غدوزيه. طلبوا الله السلامة والعافية ليا والخوتي المسلمين جميعا. للي يدي شي واحد للحبس، للي يطيح شي واحد في الحبس، ما اي واحد، لا مراة ولا مراجل ولا اي واحد. الله يسامح علينا جميعا، والله يهدينا نصلحوا فمنا. الله يهدينا. راه كاين شي وحدين، شي عناصر، شي وحدين قلبهم كحل، كيعينوها هي فوق الشطاح، هي فوق الشطاح. ساعة ربي كبير، ربي كبير وخير كثير. شكرا لكم اخوتي العزاز، بلا ما نطولوا عليكم الفيديو، الله يحفظكم. ما تنساوش اللايك والاشتراك فضلا وليس امرا، والتحياتي لكم، والله يدير الخير لينا وليكم.